بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر والخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض والباسط والخافض الرافع المعز السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائس والشاهد الحق الوكيل القوي والمتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك ملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع والغني المغني المانع الدار والرافع النور والحادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور صدق الله العظيم.